A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nur Syahadah binti Ahmad. Rakumut talabah 04434000 الرابع في حديث الأربعين. طيب، الحديث الرابع هو أن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ في الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري والمسلم. الجزء الأول هو إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك. طيب، هذا الحديث يشرح لنا أن خلق الإنسان يبدأ من نطفة ثم يتحول إلى علقة ثم يتحول إلى مضغة وثم يتحول إلى عظام وأخيرا اللحم. هذا اللحم الصغير يتحول إلى الإنسان. الله الذي خلق الإنسان يختلف من حيث المظهر واللون وبصمات الأصابع وما إلى ذلك. هذا يدل على عظمة وقوة إلى الله. الجزء الثاني هو ثم يرسل إليه الملك فينفخ في الروح ويأمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. في هذه الحديث يشرح لنا أن بعد 120 يوما أرسل الله ملائكة آخر ليحضروا الروح، ثم كتب الملائكة 4 كلمات عن رزقه وموته وعمله وميسره ويل أو سعادته، كل ما سجلناه قبل أن نولد من جديد. الجزء الثالث هو فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. هذه الحديث يشرح أن ذكر الإمام النووي أن ما يهدد حياة الإنسان ونهاية حياته. يذكرنا هذا الحديث أن الأشخاص الذين يفعلون الخير لن يكون لهم بالضرورة نهاية جيدة في الحياة أيضا. هذا يمكن أن ينقذهم من كونهم متجعرفين بالممارسة التي يقومون بها. لذلك عندما نرى شخصا يفعل الكثير من الشر دعونا لا نعاقبهم
كأعداء في الجحيم. الراوي الحديث في حديث الرابع هو عبد الرحمن عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه. أنحيا الراوي هو الاسم عبد الرحمن عبد الله ابن عتبة ابن عبد الله ابن مسعود. الشهرة عبد الرحمن بن عبد الله المسعودي. النسب الحذلي المسعودي والكوفي. الرتبة صدوق اختلط قبل موته وضابطه أن من سمعوا منه ببغداد فبعد الاختلاط. عاش في بغداد والكوفة والمكة. توفى المئة وتسعون سنة. شكرا. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ismi Nur Zakia Junaidah binti Awang. Rukun talabah sifrun arba'ah sab'ah samaniyah khamsah tis'ah. Al-an sa'wasil hazihi takdim ilal ma'anil kalimat as-sadiq fi jami'i ma yakulu wal haqqu al-mutabi' lil waqi'. Saniyan al-masdud fi ma uhiya ilaihi bi anna Jibril ya'tihi bisidqi yujma'u yudammu wa yuhfazu wa qila yuqaddiru wa yujma'u. Qalquhu ay al-ma'u allazi yakluku minhu fi butni ummihi ay fi rahimiha nutfah. Al-ma'u safi wa al-mani alaqah qat'ah min dammi wa summiyat alaqat li'ulukiha biyadin al-mumsiku biha aw li'ulukiha birahimi. Mudarrah qat'ah lammi yukaddaru ma yumdaru fayusbiku alaihi alkitab allazi sabaqa fi alimallahu ta'ala awluh mahfuz. As-sadiq yang benar dalam apa yang diperkatakannya dan kebenaran itu sesuai dengan realiti, yakni dengan apa yang berlaku. Al-masduq orang yang boleh dipercayai dalam apa jua yang diwahyukan kepadanya kerana Jibril mendatangkannya dengan kebenaran. Yujma'u yudammu wa yuhfazu menghimpunkan, merangkumkan atau mengumpulkan. Qalquhu yakni air yang menciptakan daripadanya, air yang diciptakan daripadanya. Fi butni ummihi air fi rahimiha yakni dalam perut ibunya ataupun dalam rahim. Nutfah yakni air tuling, air yang suci iaitu air mani. Alaqat seketul darah yang dinamakan lintah kerana dia berpaut pada tangan yang memegangnya ataupun berpaut pada rahim. Mudarrah sepotong daging dengan kadar yang boleh dikunyah. Fayusbiku alaihi kitab apa yang mendahului pada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala atau Luh Mahfuz. Summa syarhul hadis. Qala haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiq fi jami'i ma yaquluhu hatta kibalun nubuwah was-sidqu al-khabar al-mutabi' lil waqi'. Al-masduq fi ma uhiya ilaihi wallazi yusaddaquhu Allah Ta'ala fi da'wahi ar-risalati bi izhari al-mu'jiza ala yadayhi wa yusdaquhu al-qalqu fi ma yakulu. Ahadukun ay ma'syara bani Adam yajma'u qalquhu yahtamilu an yuradu bi annahu yujma'u baina ma'ur rajal wal mar'ah wa yuqlaqu minhuma al-walad kama qala Allah Ta'ala kulika mimma indafik yakruju min bainis sulbi wat taraib. Surah At-Tariq ayat 6 wa 7. Syarah hadis yang pertama, dalam apa jua yang dikatakannya tak kala sebelum kenabian dan kebenaran itu adalah berita yang sesuai dengan realiti. Al-masduq pada apa yang diwahyukan dan dipercayainya oleh Allah Ta'ala dalam tuntutannya dengan munculnya mukjizat dalam tangannya
dan mempercayai ciptaan itu seperti apa yang diperkatakan. Ahadukum ay masyarul bani Adam, yakni ahadukum ni yakni kaum Bani Adam, yujma'u khalquhu, membawa maksud menggabungkan antara lelaki dan perempuan dan menjadikan daripada keduanya seorang anak. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana Allah berfirman dalam surah At-Tariq ayat 7 dan 6, diciptakan daripada air yang memancuk yang keluar daripada tulang sulbi lelaki dan tulang dada perempuan. Summa fi butni ay rahimah ummihi. Allah subhanahu wa ta'ala yuj'alu al-ma'u rajulu wal mar'ah jami'an arba'ina yawman hatta yatahiyya'u lil khalqi wa huwa fiha nutfah wa nutfah al-mani wa asluha al-ma'u al-qalil wa jam'uha nufabu. Qalahu an-Nawawi thumma akibatilka arba'ina yakuna ay yusiru malakat wa huwa adamu ar-ralis al-mutajammid. Mislu zalik ay miqdaru zalika az-zamani allazi marra wa huwa arba'una yawman. Thumma akiba arba'ina as-saniyah yakuna mudarrah ay qat'ah lamu sarir biqadri ma yumdahu muqallaqatin wa ghairi muqallaqatin. Suratul Hajj ayat 5. Qala Ibnu Abbas muqallaqatun ay tamah wa ghairu muqallaqatun ay ghairu tamah bal nakisah al-qalqi. Qala Mujahid musawwarah wa ghairu musawwarah, yakni as-saqata. Okey, dalam perut ibunya, iaitu dalam rahim ibunya, Allah telah menjadikan air lelaki dan perempuan bersatu dalam tempoh 40 hari sehingga bersedia untuk dicipta, iaitu padanya air mani, nutfah air mani. Asalnya air yang sedikit. An-Nawawi berkata, Soma ni akibat dalam tempoh 40 hari juga. Yakuna dia jadi dalam tempoh 40 hari dia jadi alaqat, iaitu darah yang pekat dan beku. Masalah zalik dalam tempoh 40 hari kemudian dia jadi mudawah, iaitu sepotong daging kecil kadarnya yang boleh dikunyah. Allah berfirman dalam suratul Hajj ayat 5, muqallaqatin wa ghairu muqallaqatin, sempurna kejadiannya dan tidak sempurna kejadiannya. Ibnu Abbas berkata muqallaqatin tu sempurna, wa ghairu muqallaqatin tidak sempurna, bahkan dia ada kekurangan pada ciptaan itu. Mujahid berkata musawwarah, bergambar, wa ghairu musawwarah, tidak bergambar, yakni keguguran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi wa Nur Aizati Hazwani bintu Kashfi. Raqmut talabah 04 wa 7 wa 2 wa 7 wa 4. Wal'an sa'wasil asyarha min sadiqati an syarhil hadith. Mithlu dhalika wa huwa zamanul madhkur wa huwa 40 yawman wa hiya al-40 الثالثة. Thumma idza tammat wa sara ibnu 120 yawman. Yang dimasukkan mithlu dhalika di sini ialah tempoh waktu yang telah disebutkan sebelum ini, iaitu selama 40 hari terjadinya seketul daging. Thumma yursalu ilaihil malak wal mursil wallahu ta'ala kama saraha bihi Muslim fi riwayah wa hadha wal malakul muwakkil birrahmi bi anna yanfukhu fihi ar-ruh. Kemudian setelah itu Allah Subhanahu wa ta'ala telah menghantarkan kepadanya malaikat untuk ditiupkan ruh ke dalam janin tersebut sebagaimana diriwayatkan oleh Muslim. Thumma wa yu'mar ay ya'murullahu al-malak bi arba'i kalimatin ay yaktubaha walidzalika bayyanaha sallallahu alaihi wasallam bi katbi ma huwa laqin baina ainaihi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan malaikat tersebut untuk menuliskan 4 perkara ke atas janin tersebut. Sebagaimana yang diterangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 4 perkara itu telah dituliskan dan telah dibentangkan di hadapan janin tersebut di antara kedua matanya. Thumma rizqihi
قليلا أو كثيرا وأجله أي مدة حياته وعمله صالحا أو فاسدا وشقي أو سعيد شقي في الآخرة أو سعيد فيها. طيب ثم نواصل. فوالله الذي لا إله غيره إذا كان كل من الشقاوة والسعادة مكتوبا فأقسم بالله الذي عز وجل. Kemudian setelah 4 perkara tadi ditentukan ke atas seseorang jani tersebut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersumpah dengan nama Allah, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli jannah ay bi an ya'ti bit ta'ati wa yatrukul manhiyati. Sesungguhnya seseorang daripada kamu ni akan melakukan amalan ahli syurga, iaitu dengan melakukan ketaatan dan meninggalkan kemungkaran, hatta ma yakunu ay la yujad, sehinggalah tidak terdapat bainahu wa bainaha ay al-jannah, di antara hamba tadi dan di antara syurga, illa dhira'un, kecuali sehasta, wahia kinayah an syiddatil qarbi, fayasbiqu ay yaghlibu alaihi al-kitab alladhi kataba lahu fi batni ummihi. Kemudian datanglah ke atasnya ketentuan yang telah ditulis ke atas hamba tersebut ketika dia berada dalam perut ibunya. Fayamalu bi'amali ahli nar minal ma'asi kufran kanat aw kabirah biiradatihi wa ikhtiyarihi. Kemudian dia melakukan amalan ahli neraka, iaitu dia melakukan dosa-dosa sama ada dosa besar atau kecil, dan semua dosa ini dilakukan di atas kehendak dirinya sendiri dan di atas pilihannya sendiri. Fayadkhuluha ay an-nar yaumal qiyamah. Thumma wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-jannah fayadkhuluha. Dan begitu juga sebaliknya, apabila seseorang itu melakukan amalan ahli neraka pada awalnya sehinggalah tidak terdapat di antara dia dan neraka kecuali sehasta, kemudian datanglah ketentuan yang telah ditentukan ke atasnya ketika dia berada dalam perut ibunya, bi ayatubu min dhanbihi imma bil islami in kana kafiran wa imma bil iqla'i wan nadamah wuridal mazalim in kana musliman. Okay. Jadi hamba tadi bertaubat, sama ada dia bertaubat dengan cara, kalau dia kafir dia memeluk Islam, dan kalau dia sememangnya muslim dia bertaubat dengan cara meninggalkan dosa tadi dan menyesali perbuatan tersebut, maka terkeluarlah kezaliman tersebut daripada diri dia, dan akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala akan memasukkan dia ke dalam syurga. Tayyib, aktafi bihadzal qadri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nur Maisarah bintu Muhammad Rafidi. Raqmu talabah 047772 الآن سأواصل إعراب الحديث. ثم هيا ننظر إلى جملة عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو الصادق المصدوق. أن حرف جر يفيد المجاوزة. أبي اسم مجرور بأن وعلامة جره الياء لأنه من الأسماء الستة. عبدي مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. الرحمن مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. عبدي عطف بيان لأبي مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. الله لفظ الجلالة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. ابني صفة لعبد الله مجرورة وعلامة جره الكسرة الظاهرة. مسعود مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. ثم هيا ننظر إلى شاشة الثالث رضي الله تعالى إعرابه سبق إعراب. قال فعل ماضي مبني على الفتح والفاعل ضمير مستتر تقديره هو والجملة خبر لأن المحذوفة مع اسمها وتقدير أنه قال حدثنا. حدث فعل ماضي مبني على فتح ونا ضمير مبني في محل نصب مفعول به أول. رسول فاعل مؤخر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة ومضاف. الله لفظ الجلالة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. صلى الله عليه وآله وسلم سبق إعرابه وهو الواو حالية. هو
ضمير مبني في محل رفع مبتدأ. الصادق خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. المصدوق خبر ثاني مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة والجملة في محل نصب حال. ثم هيا ننظر إلى جملة إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. إن حرف توكيد وناسخ مشبه بالفعل. أما أحدكم أحد اسم إن منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. الكاف ضمير مبني في محل جر مضاف إليه. والميم علامة جمع الذكور حرف لا محل له من الإعراب. يجمع فعل مضارع مبني للمجهول مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. خلقه نائب عن الفاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. والهاء ضمير مبني في محل جر مضاف إليه في حروف جر للظرفية. ثم وصل من شاشة من قبل. إعراب بطني اسم مجرور بمن وعلامة جره الكسرة الظاهرة. أمه مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. الهاء ضمير مبني في محل جر مضاف إليه. 40 ظرف زمان منصوب بالياء لأنه ملحق بجمع مذكر سالم وهو ظرف زمان لأنه تمييزه منقلب عن الزمان. يوما تمييز العدد منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. نطفة حال من نائب فاعل خلقه منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة وهو منون لأنه نكرة غير مضاف. ثم جملة ثم يكون علاقة مثل ذلك. ثم حروف عطف لمجرد ترتيب الزمني دون التراخي. يكون فعل مضارع ناقص مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. علاقة خبر يكون منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة مثل ظرف زمن منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة لأنه مضاف لاسم إشارة يشير إلى الزمان. ذلك ذا اسم إشارة لزمن متقدم هو 40 يوما مبني في محل جار مضاف إليه. للام اللام للبعض حروف لا محل له من الإعراب. والكاف خطاب للمفرد أيضا لا محل له من الإعراب. ثم الشاشة التالي. ثم يكون مضغة مثل ذلك. ثم حروف عطف لمجرد ترتيب. يكون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. مضغة خبر يكون منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة مثل ظرف زمن منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة لإضافته إلى إشارة الزمان. ذلك اسم إشارة لزمن متقدم مبني في محل جر مضاف إليه. ثم هيا نواصل إلى جملة ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات بكتب رزقه. ثم حروف عطف لمجرد ترتيب. يرسل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة مبني للمعلوم فاعله. إليه إلى حروف جر مبني لا محل له من الإعراب. الهاء ضمير مبني في محل جر بإلى. الملك نائب فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. واللام للعهد. فينفخ الفاء عاطفة للجملة. ينفخ فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو يعود على الملك. فيه في حروف جر الهاء
ضمير مبني في محل الجر بفي. ثم الروح مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. ويؤمر الواو حروف عطف يؤمر فعل مضارع مبني للمجهول مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. ونائب الفاعل في هذه الكلمة ضمير مستتر تقديره هو. بأربع الباء حروف جر أربعين اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة. وكلمة وأربع يا مضاف كلمات مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة وهو تمييز العدد. بكتب الباء حرف جر كتب اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة الظاهرة. رزقي مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة وهو مضاف. والحاء ضمير مبني في محل مضاف إليه. الكلمة قبل الأخير مني وأجله وعمله. وأجله الواو حرف عطف للمفرد أجلي معطوف على رزق المجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة وهو مضاف. الهاء ضمير مبني في محل جر مضاف إليه. وعمله الواو حرف عطف للمفرد عملي معطوف على ما قبله مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة وهو مضاف. الحاء ضمير مبني في محل جر مضاف إليه. والكلمة أخير مني وشكي أو سعيد. وشكي إعرابه واو حرف عطف للمفرد شقي خبر لمبتدأ محذوف تقديره هو شقي أو سعيد أو حرف عطف يفيد التفريق. وسعيد معطوف على شقي مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. اكتفي بهذا القدر مني ثم سنواصل مع صديقتي ونهمزة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Wan Hamidah binti Wan Daud. Raqmu talabah 0471 فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة. مصباح عن إشارة مقدر وحرف الجر للقسم. الله لفظ الجلالة اسم مقسم به مجرور بالواو وعلامة جره كسرة الظاهرة. الذي اسم موصول مبني في محل الجر النعت للفظ الجلالة. لا ناقص للجنس. إله اسم لا مبني على الفتح في محل نصب. غيره غير خبر لا مرفوع وعلامة رفعه الضمة والمضاف. والهاء ضمير مبني في محل الجر مضاف إليه. إن حرف التوكيد ونصب ناسخ مشبه بالفعل. أحدكم أحد اسم إن منصوب وعلامة نصبه فتحة الظاهرة والمضاف. كاف ضمير مبني في محل الجر مضاف إليه. ميم علامة جمع مذكر ذكر حرف لا محل لها من الإعراب. لا يعمل لام ابتداء المرهلقة وهو للتوكيد. يعمل فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. بعمل باء حرف الجر وعملي مع زيادة الباء مفعول مطلق مجرور لفظ منصوب محل أهلي مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة وهو مضاف. الجنة مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة. حتى ما يكون بينه وبينها ذراع.
حتى مؤنث بن يكون. حرف الجر يفيد انتهاء الغاية، وهي حرف الجر ينصب فعل مضارع بعدها لأن مضمرة وجوبا. ما حرف النفي. يكون فعل المضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. بين ظرف المكان منصوب والمضاف. ها ضمير مبني في محل الجر مضاف إليه، والظرف شبه الجملة في محل نصب خبر يكون. وبينها واو حرف العطف. وبين ظرف مكان منصوب وعلامة نصبه الفتحة. والهاء ضمير مبني في محل الجر مضاف إليه. ذراع اسم يكون مرفوع بالضمة الظاهرة. فيسبق عليه الكتاب. فيسبق فحرف العطف للتأكيد. يسبق فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة. معطوف على يعمل. عليه على حرف الجر. والهاء ضمير مبني في محل الجر. الكتاب فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. والكتاب مضاف محذوف بمعنى أي مضمون الكتاب أو بمعنى اسم المفعول. فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. فيعمل فحرف العطف. يعمل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. معطوف على يسبق. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. بعمل باء حرف الجر زائدة. وعمل عمل مفعول مطلق مجرور لفظا منصوب محلا وعلامة جره كسرة الظاهرة وهو مضاف. أهل مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة وهو مضاف. النار مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة. فيدخلها فحرف العطف للترتيب. يدخل فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. هاء ضمير مبني في محل نصب مفعول به. فيسبق عليه الكتاب. فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. فيسبق فحرف العطف. يسبق فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. حرف الجر يفيد الاستعلاء للمعنوي. هاء ضمير مبني في محل الجر بعلى. الكتاب فاعل مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة. ثم فيعمل حرف العطف يفيد الترتيب مع التأكيد. يعمل فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة ومعطوف على يسبق. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. بعمل باء حرف الجر زائدة. أهل مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة وهو مضاف. الجنة مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة. فيدخلها فحرف العطف. يدخل فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. والهاء ضمير مبني في محل نصب مفعول به. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها ذراع. وإن الواو حرف العطف للجملة. إن حرف التوكيد نصب ناسخ مشبه بالفعل. أحدكم أحد اسم إن منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة ومضاف.
كاف ضمير مبني في محل الجر مضاف إليه ضمير علامة جره كسر حرف لا محل لها من الإعراب بعمل الباء حرف الجر وعمل مع زيادة الباء مفعول مطلق مجرور لفظا منصوب محلا مع عدم زيادة اسم مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة وهو مضاف أهلي مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة ومضاف أن مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة الظاهرة حتى ما يكون بينه وبينها ذراع سبق إعرابها. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Amir Arif bin Ahmad Al-Syamsuri, رقم الطلبة 046516. طيب، سنواصل عن البلاغة في هذا الحديث. أولا الطباق، يعني بين كلمتين الجنة والنار، والطباق أيضا يعني في بين كلمتين شقي وسعيد. ثم بلغ في هذا الحديث هنا التأكيد، يعني التأكيد بالجملة اسمية. في هذا الحديث هنا مثله إن أحدكم يجمع خلقه. إن هنا التأكيد بالجملة اسمية. ثم التأكيد بالقسم، يعني في قوله فوالله الذي لا إله غيره. التأكيد هنا هو والله، يعني التأكيد بالقسم. ثم التعريف في هذا الحديث هو الملك، الروح، الكتاب. والتعريف هنا هو في لفظ الجلالة، يعني كلمة الله، تعريف لتربية المحبة في النفوس. وأخيرا البلاغة في هذا الحديث هنا التنكير، يعني في هذا الحديث هنا في كلمة نطفة، علقة، مضغة، ذراعا، يعني التنكير للتحقير. طيب، شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. اسمي سيتي سلبي بنت عزيزي، ورقم الطلبة 04729294. الآن هيا نواصل إلى ما ترشد إليه من الحديث. أولا، أن الله تعالى هو مدبر الكون ومصدر الأرحام في الأجنة، يعني كما نعرف أن الله تعالى هو الخالق في الدنيا والآخرة وإليه نراجعون. ثانيا، كيفية تكوين الإنسان وتنقيله من مرحلة إلى مرحلة، كما قرأنا في هذا الحديث. مرحلة تكوين الإنسان من نطفة، ثم إلى مضغة، ثم علقة، ثم عظام، وأخيرا ثم لحم، الذي يجعله في مرحلة تدريجية. وهذه المرحلة لقد تم إثبات في القرآن والحديث منذ 14 قرنا. وثالثا، معرفة مراحل تكوين الجنين. أول من تكلم عليها هو الدين الإسلامي، يعني أن الإسلام هو الدين الحق، ويجب على كل مؤمن أن نؤمن به. هذا فقط مني. شكرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن هيا نواصل إلى صديقتي أمينة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nur Aminah binti Ahyad, Raqmut Talabah 047231. Ma turshidu ilaihil hadis. Rabi'an, as-sa'adatul al-haqiqiyatu hiya iltizamul abdu ta'ata minal imani wal amali salih mimma yakunu sababan fi dukhulil jannah. Wasyaqawatul al-haqiqiyatu hiya al-khuruju an ta'atillah wal i'radi an dinihi wa intihaka muharamihi mimma yakunu sababan fi dukhulin nar. Khamisan, haddadallahu subhanahu wa ta'ala hayatal insani qabla wiladihi fil ardi min khilali rizqihi ay qalilan aw kathiran. Saniyan, wafatihi aw ajalihi muddati hayatihi.
ثالثا وأعماله أي صالحا أو فاسدا ورابعا مصيره أي شقي أو سعيد سادسا إن الأعمال سبب دخول الجنة والنار وأخيرا الاستعاذة من سوء الخاتمة. الخلاصة لاستفادة من الحديث إذا لم ندافع عن الإيمان منذ سن مبكرة فعلينا أن نأخذ ملاحظة من هذا سن مبكرة حتى يكون لدينا نهاية جيدة للحياة. أكتفي بهذا القدر. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.